بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم في إطار توصيل المعلومة، وفي إطار تبليغ مدى اهتمام بلدية المنيعة الممثلة في مجلسها الشعبي البلدي ورئيسها غريب محمد بخصوص الإعانات، سواء الإعانات ل 2014 أو إعانات 2015 المجمدة. بالتطرق للإعانات لازم نتطرق لنقطتين. احنا شفنا بأنه فيه توضيحات اطرحت على مستوى الفيسبوك، ولكن ارتأينا أننا اليوم إن شاء الله نوضح الطريقة هذه. فيما يخص القطب العمراني الجديد المنيعة حاصل قارة، عندنا في المكان هذا وجود مستثمر استحوذ على القطع الأراضي اللي هي 678 قطعة، 211 قطعة زائد 37 قطعة لبلدية المنيعة، أي مجموع 248 قطعة لبلدية المنيعة و553 قطعة لبلدية حاصل قارة. معناه أنه المنيعة تقريبا نصف بلدية حاصل قارة. 678 هذو لم يثبثوا إلى يومنا هذا. السبب شنو هي؟ أنه هذا المستثمر يدعي أنه الأرض هذه له منذ سنة 2014 تقريبا وإلى غاية يومنا هذا. احنا كي وصلنا لمجلس الشعبي البلدي لبلدية المنيعة وجدنا هذا المشكل قائم. من بين أولى الأولويات لرئيس المجلس الشعبي البلدي والمجلس الموقر أننا درنا إعلان رقم 143 المؤرخ في 25 ديسمبر 2017، أي بعد 21 يوم من تنصيب رئيس المجلس الشعبي البلدي، أي قبل تشكيل اللجان الدائمة والفرعية، أي قبل ما يكون المجلس قد نهض. كانت من أولى الأولويات أننا نثبثوا المواطنين اللي عانوا لسنوات. وفي هذا الإطار درنا الإعلان اللي هو رقم 143 ومؤرخ في 25 ديسمبر، وطلبنا من المواطنين باش يحضروا باش نثبثوهم. وبذلك بعثنا للسيد الوالي المنتدب مراسلة رقم 3981 خبرناه فيها بأننا رايحين نثبتوا المستفيدين تاعنا في إطار البرنامج هذا يوم 27/12/2017. قلت المراسلة رقم 3981 المؤرخة في 25 ديسمبر 2017. خرجنا لعين المكان ووجدنا أنه هذا المستثمر دينا معنا المواطنين المستفيدين اللي خليناهم بعيد، وجينا نتبثوا مع كل المديريات المختصة. لكن هذا المستثمر يومها وجدنا ابنه وادعى أنه عنده الأوراق، وتفاوضنا معه على أساس أنه يلحق البلدية ونعاودوا إن شاء الله نثبتوا المستفيدين. كان معنا مكتب الأستاذ محمد الطاهر بوركبة اللي هو محضر قضائي لدى محكمة المنيعة، وقام بإعداد محضر للمحدثات والمجريات نتاع واش صرا يومها. في محضر معاينة الفهرس تاعو 173/2017 المؤرخ في 27 من شهر ديسمبر عام 2017. نزلنا، وبعد ذلك عقدنا اجتماع في تاريخ 14/2/2018 حيث استدعينا لبلدية المنيعة كل المديريات تقريبا، اللي هي مديرية التعمير والهندسة المعمارية والبناء الممثلة في مديرها الولائي صيودة عبد العزيز، مديرية أملاك الدولة الممثلة في مديرها علي واضح،
المديرية الإدارة والمالية والوكالة العقارية الممثلة في مديرها كريمات الطيب، مديرية الوكالة العقارية الولائية الممثلة في مديرها بن حديد العلمي، ومديرية مسح الأراضي الممثلة في مديرها بن عيسى عبد الكريم، ومديرية الحفظ العقاري الممثلة في مديرها كيروس بشيرة، ونائب رئيس المجلس الشعبي البلدي زايدي الشيخ، وسليماني محمد العربي عضو المجلس الولائي، ورئيس مفتشية أملاك الدولة بيدا محمد، ورئيس فرع الوكالة العقارية بن عيسى الشيخ، ورئيس القسم الفرعي للتعمير والهندسة المعمارية والبناء سباعي الحسن. هذا الاجتماع لأننا أنا عند بالي باللي هذا القطاع الأراضي ما فيهمش مشكل. كي خرج المستثمر قلت مع المديرين هادو ندرسوا هل هذا المستثمر عنده الحق ولا لا، وعليه وصلنا النتيجة بأنه الأرض هذه أنه المستفيدين تاعنا استفادوا من رخصة بناء واستفادوا من مبلغ 60 مليون. يعني هذا المواطن عنده كامل الحقوق، والمديرين كل بلغونا بأنه هذا المستثمر ما عنده حتى حق في هذا الأرض. بعد ذلك في يوم 11 من شهر أفريل من سنة 2018 عقدنا اجتماع على مستوى ولاية غرداية الأمانة العامة، اللي كان فيه المفتش العام للولاية نجم الدين طيار، مدير تنظيم الشؤون العامة بوصبيع فتحي، مدير السكن عبد الحليم ملاط مدير السكن، ومدير التعمير والهندسة المعمارية والبناء عبد العزيز سيوضة، ومدير المصالح الفلاحية جعبوب مصطفى، مدير أملاك الدولة علي واضح، ونجوم بشير ممثل مديرية مسح الأراضي. خلصت هذه الأمور إلى أنه مديرية أملاك الدولة ترفع قضية على مدير، تم تكليف مدير أملاك الدولة بمتابعة القضية مع اتخاذ الإجراءات اللازمة من أجل إيجاد حل نهائي لهذه القضية. على مدير أملاك الدولة إعلام مصالح الولاية الأمانة العامة والوالي المنتدب دوريا بمستجدات القضية. بعد ذلك احنا طولت القضية، راه في العدالة راه هكذا، وتأكدنا من أنه المستثمر هذا ما عنده حتى حق في هذه الأرض. نزيد ننبه أنه رفع قضية على رئيس البلدية وعلى بعض المديريات المنتدبة يتهم فيه بأنهم تحرضوا الشعب عليه وطلعوا له الفوق، وتجز بنا في العدالة في قضية إلى اليوم لم يفصل فيها. بعد ذلك بتاريخ 22 جونفي 2019 درنا اجتماع مع المصالح المختصة في المناعة باش نباشروا التحركات نتاعنا. في يوم 30 من شهر جانفي من سنة 2019 تعقد اجتماع في غرداية، وتنقلنا وكانت فيه جميع الهيئات ذات الصلة بما فيهم رئيس البلدية، وكان مع وكذلك زايدي الشيخ. وخلصنا إلى أنه في الأخير على رئيساء المجلس الشعبي البلديتي لبلدية المنيعة وحصيل قارة، ونظرا لاستعجالية العملية إعلام المستفيدين بانطلاق عملية تثبيت وتضييد الأرضية مع إعداد تسخيرة لمصالح الأمن المختصة إقليميا بالمرافقة إلى عين المكان. على رئيس الدائرة متابعة العملية مع إعلام السيد الوالي والسيد الوالي المنتدب بكل مستجدات الملف. درنا إعلان رقم 15 مؤرخ في 6 فيفري 2019 للمستفيدين باش يحضروا يوم 7/2/2000 باش يحضروا. يعلن رئيس المجلس الشعبي البلدي لبلدية المنيعة إلى كافة المواطنين المستفيدين مقررات إعانة السكن الريفي المحصلين على الشهادات الإدارية ورخص البناء للتجزئة الاجتماعية 678 قطعة بالقطب الجديد المنيعة حاسي القارة الحضور إلى مكتبة البلدية بحي بالعيد يوم الخميس 7
2/2019 على الساعة 2 مساء، مرفوقين بنسخة من مقرر الاستفادة. اجتمعنا مع المستفيدين في يوم 7/2 وشرحنا لهم القضية، وبعثنا لاستدعاءات لكل من مديرية لجنة البناء والتعمير ولمديرية المنتدبة الفلاحة، رئيس القسم الفرعي للبناء والتعمير، رئيس المصلحة التقنية بالبلدية، رئيس مفتشية أملاك الدولة، رئيس القسم الفرعي للسكن، ممثل مسح الأراضي، والنعجة عبد الكريم محضر قضائي. ب هذه الدعوة رقم 475 على أساس أننا نخرج يوم الأربعاء 13 فبراير باش نثبتوا المواطنين. بلغنا السيد الوالي المنتدب بمراسلة رقم 580 مؤرخة في 7 فبراير 2019. السيد رئيس الدائرة 500 مراسلة رقم 581 مؤرخة في كذلك 7 فبراير. والسيد بعد ذلك زدنا مراسلة أخرى رقم 582 إلى السيد الوالي المنتدب تحت إشراف السيد رئيس الدائرة، وقلنا له في حالة وجود أي تحفظات نلتمس منكم إبلاغنا قبل تاريخ تثبيت المستفيدين. هذه المراسلة في 7 فبراير. كذلك بعثنا للسيد الوالي مراسلة رقم 83 نبلغوه فيها بالتاريخ نتاع التثبيت، وفي حالة وجود أي تحفظات نلتمس منكم إبلاغنا قبل تاريخ تثبيت المستفيدين. كذلك إلى السيد رئيس الدائرة نفس الشيء، مراسلة 584 مؤرخة في 7 فبراير 2019. كذلك نفس الشيء بالنسبة لي الدرك الوطني، قمنا بعمل تسخيرها رقم 650 بعثناها في 11 فبراير 2019. يوم التثبيت صباحا تم توقيف العملية، قال حبس، ما كانش تثبيت وما حضر ولا واحد. كل الهيئات اللي خرجنا جاوا المستفيدين أمام البلدية وبقينا وحدنا. اتصلنا بالولاية المنتدبة قال وقف العملية، وقفنا العملية. بعد ذلك اتصلنا بالهيئات على وش ثبتنا. طلعنا للولاية، ففي الولاية درنا اجتماع ووجدنا أنه خروج المستفيدين عملية يشوبها نوع من الاحتكاك وكذا، فاقترحوا علينا في الولاية أننا تخرج الهيئات الرسمية فقط وتروح تدير لي باليز. وعلمنا السيد الوالي ولاية غرداية أنه في إذا كان المستثمر ولا أي واحد وقف في الوجه عملية التثبيت يتم إثبات ذلك في محضر قضائي، وبعد ذلك يتم اتخاذ الإجراءات معه. احنا تصرفنا في يوم 20/3 في يوم أننا حددنا له وقت باش نخرجوا يوم 20 مارس 2019 على الساعة 8 صباحا. ما جاوا بعض المديريات، ولكن أنه مديرية التعمير والهندسة المعمارية والبناء لولاية غرداية القسم الفرعي الإقليمي للمناعة ما حضرش وتأجلت العملية. بعد ذلك بعثنا كذلك باش نعاودوا يوم 2 أفريل 2019 وكذلك ما حضرتش المديرية هذه، مديرية الفرع الإقليمي بالمناعة. وبعد ذلك واش بعثت لنا مديرية القسم الفرعي الإقليمي للمناعة مراسلة رقم 74 المؤرخة في 27 مارس 2019 يقول لنا فيها بأنه حتى يأخذ الإذن نتاع المديرية نتاعو اللي في ولاية غرداية، وعليه أنه البلدية أوفت بجميع التزاماتها. خاصة احنا عندنا في هذا القطب 200 وعندنا 211 و37 قطعة فقط، أي 248 ساكن اللي يتثبت فقط. ندخلوا في إعانة برنامج 2014 المناعة. المجلس الحالي للمناعة أورد
برنامج ثقيل قرابة 2700 تقريبا، أو يعني لقيناها خلطة. كانت البلدية تخدم بالجمعة بالسبت، وإلى غاية اليوم رانا في اللمسات الأخيرة كاين واحد غلط له في الاسم، تدي دوسي الغردية عاود رجع عاود بدله. العملية الجديدة اللي في هذه العهدة أنه المواطن ولا شي يتنقل يدي الدوسي نتاعو كل 4 تروح البلدية توصل الملفات. ومؤخرا أنه العدد كبير منهم استفاد. هذه 2014 ناس مستفيدين فيه، عملية تعويض فيه كذا. هذه الأمور راح تمشي وراح نطلعوكم عليها إن شاء الله في الوقت العاجل. ندخل لمربط الفرس وهو إعانة 2015. صراحة من بين أهم العوائق التي اعترضت المجلس الشعبي البلدي في كمشكل كبير هي إعانة 2015، وكانت يعني سبب في وجود فوضى في البلدية. عندنا هذا البرنامج يشمل 3725 مستفيد. كي نقول 3725 مستفيد معناه متسجلين بأنهم مستفيدين. منهم أنا درت مراسلة بتاريخ 25 ديسمبر 2017. كي نقول 25 ديسمبر 2017 معناها 7 أيام 21 يوم من تاريخ تنصيب المجلس. وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على أنه رئيس المجلس الشعبي البلدي والمجلس الشعبي البلدي بلدية المنيعة كان حاط من بين أولويات نتاعو إعانة 2015. رسلنا مراسلة رقم 3982 المؤرخة في 25 ديسمبر 2017 إلى السيد الوالي المنتدب نطلب منه التدخل. وفي إطار برنامج السكن الريفي المخصص للمستفيدين من قطع أراضي المدعمة بالمساعدة المباشرة لإنجاز السكن الريفي، برنامج 3725 مترشح والمقبول منها 3669. اللي مقبولين عندنا في المنيعة 3669 من البطاقة الوطنية تحت رقم 85 المؤرخة في 22 جونفي 2015 والمصادق عليها في محضر اللجنة التقنية الولائية بتاريخ 24/6/2015. ومن خلال مطالب المستفيدين شرفنا احنا طلبنا من السيد ولي المنتدب باش يتدخل. مراسلة في قلنا هذه 25 ديسمبر 2017. مراسلة رقم 2660 مؤرخة في 10 جويلية 2018. مراسلة رقم 4315 مؤرخة في 30 أكتوبر 2018. مراسلة رقم 5206 مؤرخة في 30 ديسمبر 2018. مراسلة رقم 137 مؤرخة في 9 جانفي إلى السيد والي ولاية غرداية. ومراسلة رقم 136 مؤرخة في 9 جانفي 2019 إلى السيد الوالي المنتدب. كل هذه المراسلات طلبنا فيها والتمسنا فيها بأنه عندنا ضغط من طرف الشباب المستفيد اللي راه يطالب بالإعانة نتاعو. كي نكونوا في اجتماع نتاع لجنة الصفقات ويدخل عليك واحد يقول لك سيد أنا إعانتي، يعني رايح تقطع الاجتماع. كل الاجتماعات يتم اختراقها من طرف أحد الشباب، وأنا نقول عنده الحق، لأنه من سنة 2015 إلى اليوم هذا البرنامج مجمد، البلديات الكل استفادت. أنا بلديتي سبب هذا البرنامج تاع 3669 قطعة مستفيد سبب أرق كبير للبلدية المنيعة، ودخلها في دوامة فيه عدد كبير من الشباب عنده الحق لأنه يطالب في حقه، وفيه اللي حب كاين جماعة اللي مستفيدين صراحة وجاي يركب الموجة باش يدير الفوضى كذلك المجلس. يعني المجلس ما اكتفاش بأنه 3669 مستفيد هادو عندهم الحق يطالبوا بحقوقهم، بل شفنا فيه ناس بعض الافراد يتعدوا على الاصابع، ركب الموجه ولا يحرض ولا يعطي فيه معطيات غالطه ولا يعني رانا شفنا وكل المواطنين تاع المنيعه تابعوا هذا. انا من هذا المنبر نقول نشكر السيد والي ولايه غردايه لانه لما ضاقت بنا الامور هنا
صراحة أنا رفضت روحي أمس والتقيت بالسيد الوالي، كنت طلبت لقاء قبلها بيومين، حددنا السيد الوالي موعد يوم الأربعاء على الساعة 10، لكن كي تحركت الأمور قال نستقبلكم يوم الثلاثاء. درنا اجتماع مع الشباب في القاعة، ونشكر الشباب على التفهم اللي تفهم الموضوع وعرف بأنه إعانات 2015 ما هيش من اختصاص البلدية، وبالتالي كي تلاقيت مع السيد الوالي طمنا كثيرا على أنه إن شاء الله راح يكون الإفراج على هذه القائمة بالاتصال مع الوزارة، وبلغني بأنه مرارا وتكرارا كان يتصل بالوزارة وكان في اتصال مباشر وحديث حول إنهاء هذا الموضوع. أنا اليوم من هذا المنبر نقول أن البلدية لم تقتصر جهد سواء من خلال رئيس مجلسها غريب محمد أو من خلال الأعضاء المنتخبين أو من خلال كذلك النواب أو من خلال المكاتب نتاعنا اللي على مستوى البلدية. صحيح المستفيدين عندهم الحق لأنه طال الأمد وكل شاب بقي يدمر المستقبل تاعه. صحيح أنه هذه الحصة سبت أرق اليوم للبلدية وللمجلس ولهذا العهدة، ولكن إن شاء الله مع توعد السيد الوالي اللي توعد إن شاء الله بأنه هذه القائمة واللي هي 3669 راح تشوف النور إن شاء الله، ومن خلال التطلعات الجديدة اللي رانا نشوفوا فيها إن شاء الله أنا إن شاء الله نلتمس من الوصاية أنها تفرج علينا هذه الإعانات. لماذا؟ لأنها سبت للبلدية والمجلس البلدي تعب كبير. نزيد ندخل في أمور أخرى. من بين التوصيات اللي خرجت بها السيد والي ولاية غرداية أنه اليوم تمت المصادقة على الميزانية البلدية اللي متعطلة منذ شهور، بحيث أنه الميزانية كانت في أخذ ورد بين الوصاية لدى المنيعة وبلدية المنيعة، ادي جيب صلح، يعني دخلنا كذلك واليوم تفرج عليها تمت المصادقة عليها، وبالتالي راح ترفع علينا غبن كبير. والسيد والي ولاية غرداية مشكور التدخل الحازم اللي لمسته أنا كرئيس بلدية في كل النقاط اللي طرحتها، ومن بينها أنه فيه عمليات تعطيل ممنهجة في بعض المديريات وبعض الإدارات على مستوى بلدية المنيعة. هذا الشيء ما أصبحش خافي حتى على مواطن، فيه بعض الأطراف سواء على مستوى الإدارة المحلية أو على مستوى المديريات أو على مستوى بعض المقاولين أو على مستوى بعض أرباب المال اللي هي تمارس نوع من التعطيل الممنهج في هذه القضية. بالنسبة للمقاولين وبالنسبة لأرباب المال تمت تسوية الأمور واستدعينا هذا الناس، واللي عنده حق أو عنده مشكل أو عنده أي شيء البلدية أو رئيس البلدية يجمع معاه ونحلنا المشاكل. بالنسبة لبعض الإدارات صراحة بلغ السيل الزبر. صراحة قدمت شكوتي للسيد الوالي ولاية غرداية ومشكور على ذلك، وقام باتخاذ إجراءات اللي كانت لازم تفتح بين اليوم إلى غاية الثلاثاء تم فتحها وهو مشكور على ذلك. وفيه أمور اللي راح تفتح إن شاء الله يوم الثلاثاء في اجتماع مع السيد الوالي ولاية غرداية، وأنا متأكد بأنه هذه الإجراءات إن شاء الله ونطمن المواطنين اللي راهم عارفين من خلال بعض اللي راهم شدوا الإدارات ويعتمدوا أنهم صراحة يعطلوا. علاه يعطل؟ باش قال المجلس الشعبي البلدي بلدية المنيعة ماهوش يخدم، ورغم ذلك ويبثوا في الإشاعات. أنا متأكد تمام تأكد بأنه قرارات السيد والي ولاية غرداية راح تصب إن شاء الله في إزاحة هذه العراقيل البيروقراطية المقصودة، وبالتالي لا راح تمس بعض المديرين وبعض المسؤولين. ونعترف أنا رئيس البلدية بأنه فيه تعطيل سواء على مستوى المداولات أو على مستوى بعض المديريات المنتدبة أو على مستوى بعض الإدارات أو في الاجتماعات أو في الخرجات الميدانية تكون فوكيه كما قلنا باش تثبت ما يجيكش ويقول لك أنا ما عنديش، أو مديرية الفلاحة مديرية الري تعطيه جدول كمي وتقديري يقول لك به فترة من الزمن. فبالتالي هذه الانشغالات المواطن يقول على هذا ما تدخلتوش. احنا ما كناش حابين
ندخلوا مع بعض الإدارات في تصادم، وقلنا عسى أنه طول الأيام يخلي أنه العلاقة تصبح علاقة حميمية، والناس تفهم. كاين اللي كانت عنده عقدة نتاع انتخابات، كاين اللي كانت عنده عقدة نتاع الطريقة الجديدة اللي تسير بها البلدية، كاين اللي كانت عنده مصالح في البلدية، واليوم كي تطبق القانون المصالح هذه توقفت. هذه الأمور كنا نتسناو أنها راح إن شاء الله ترى النور، ولكن مع التعنت من بعد نتاع بعض الإدارات أصبح إلزام منا أن نبلغ السيد الوالي، وكي بلغناه أنا متأكد اليوم أنه رايح يلقى الحل، ورايح هذه الإدارات رايحة تعمل بالشفافية. كي تطلق الإدارات هذه احنا في إطار واش نجزت البلدية، واش هو مخطط، واش تم التعطيل تاعو. إذا تسرح رانا ان شاء الله يرى النور. ورايحه كذلك الكاميرات هذه رايحين نبدو من اول مشروع تبدا ونجوا نمشيو معاه ونمشوا. كانت البلاد انتفاضه اولى من اجل تنظيف المناعه، وشارك فيها المئات من المواطنين بشاحناتهم بسواعدهم بكلش، والى غايه اليوم عمليه التنظيف يشارك فيها عدد من المواطنين كبار، واللي ما طاقش يشارك بآلته وبدراعه راه يجيب خدام والله يعاون. انا الشيء اللي حبيت في هذا الخرجه نقوله انه بلديه المناعه اجور. كي نقول اجور معناها متاكد من الشيء اللي نقول فيه، واذا كان هناك تعطيل في مجلس نتاع البلديه يورونا هذا التعطيل. لأول مرة في تاريخ المناعة يجي مجلس متناغم ما فيهش هذيك المشاكل اللي كانت بكري، قال المجلس وكذا وكذا. نهار اللي الناس اللي حابة تكسر البلاد عرفت المجلس أنه منسجم، أصبحنا نشوف بعض الأمور هذه اللي إن شاء الله رايحة تلقى النور. أنا الشيء اللي نأكد عليه أنه المجلس نتاع المناعة الحالي قادر أنه يقوم بالأعمال الموكلة له، وقادر بأنه ينهض بالمناعة إذا تنحت هذا العراقيل. وفي ضوء واش راح حاصل كما قال السيد الوالي، الخندق أو يمشي. قصر قواسم كان المشروع معطل تقريبا من سنة 2016، انطلق وانتهى. الماء والصرف الصحي، بدريان الماء والصرف الصحي، حي ولاد بن الشيخ الماء والصرف الصحي. انطلقت مشاريع الطريق تاع ولاد زيد كالغبار، الطريق نتاع سيد الحاج يحيى. ما نطيقش نحصي اليوم، رايح كيما قلت نطلعوا هذه المشاريع، واللي حب كل التهيئة مست اغلب الاحياء، والاحياء اللي ما مستهمش اللي عندهم الصفقات رانا ان شاء الله راح تنطلق فيه الاشغال. وهذا عمر من عمر المجلس تقريب اذا جينا نقيسوه تقريب سنه. وكي نقول سنه فيها المداولات نتاع اللجان اللي تعطلت شهور، فيها نتاع النيابات اللي تعطلت شهور، فيها الميزانيه الاوليه لسنه 2018، فيها الميزانيه الاضافيه لسنه 2018، ورانا نشوفوا في الميزانيه الاوليه لسنه 2019 اللي المفروض تعد في شهر اكتوبر ويتم المصادقه عليها. من خلال العمليات هذه بقات الى غايه اليوم حتى ندخل السيد والي ولايه غردايه مشكور على ذلك، اللي نقدموا له جزيل الشكر، لانه كل ما قصدناه نلقوا هذه. السيد الوالي زادنا فوق الميزانيه تاعنا، انه زاد للخندق باش ما نعاودوش العمليه تقريبا 200 مليون، وزاد 3 ملاير العمليه المقبله اللي رانا نمشوا فيها. زاد كذلك الحي الماضي 1.4 في العمليه اللي اليوم كي صادقوا على الميزانيه رايح لودياس يتمد للمقاول، لانه كان مرتبط بلودياس. ال5 ملاير الاخيره فيه بعض المديريات انه كلش عطينا الارض باش امر بانطلاق الاشغال، ورايح حي الماضي يستفاد من اعاده قنوات الصرف الصحي بحجم الكبير ونتهنوا من هذه الكارثه. الشيء اللي حاب نقوله اليوم انه المجلس الشعبي البلدي لبلديه المناعه كان دائما يتصل بالمواطنين، وانتقلنا لعده احياء وجاوبنا على انشغالات كل اللي قصدونا، إلا في حالة واحدة. دائما يقول رئيس البلدية للمواطنين عندنا الاستقبال نهار الثلاثاء، وكذلك إذا كان الحي ورئيس الحي كلم رئيس البلدية يجي للحي. وعدة أحياء كلمونا، سيد الحاج يحيى كلمنا، ولاد زيد كلمونا، ولاد فرج كلمونا، يعني عدة أحياء. وخاصة العمل مع رؤساء الأحياء يكون عمل متناسق وفيه نعطوه كل المعطيات، وبالتالي رئيس الحي هو اللي ينقل الانشغالات للحي نتاعو. الشيء اللي استنتجناه من خلال ما حدث مؤخرا ماشي على
إعانات 2015. إعانة 2015 هذا الشباب اللي طالب بحقه ساعد المجلس الشعبي البلدي صراحة، لأنه لما تنطلق هذه الإعانات أنا ندير حرية، ندير استقلال صراحة، ونطيق نتفرغوا للبلاد صراحة. الشيء اللي حاب نقوله اليوم، اكتشفنا أنه لازم المجتمع المدني وجمعيات الأحياء لازم إن شاء الله خلال الشهرين القادمين أي حي ما عندوش جمعية نتاعو، أنا نعرف هذا الحي بأنه ما عندوش رغبة في التنمية، وبالتالي نحث الأحياء اللي ما زال الجمعيات تاعهم ما كانش يديروا لنا الجمعيات نتاعهم في أقرب وقت، والبلدية أبوابها مفتوحة في خصوصا جمعية الأحياء. وبعد ذلك نديروا رابطة الأحياء، لأني اليوم نسمع فيه تقلقيل تاع قال الرابطة بواش في أحياء ما فيهمش لغاية اليوم جمعية، وبالتالي المجتمع المدني يختار جمعية رابطة الأحياء نتاعو، وأنه تكون تحت في اجتماع مع المجتمع المدني، وندخلوا في عهد جديد إن شاء الله اللي هو إن شاء الله رايح البلدية المنيعة تستمر في التنمية نتاعها، وإن شاء الله الخطوة الأولى مشات، تبقى الخطوة الثانية إن شاء الله هذه بتعاون الجميع. لما رئيس البلدية ما يطيقش يخدم المنيعة وحده، المجلس ما يطيقش يخدم المنيعة وحده، الخيرين كثيرين في المنيعة صراحة، كاين البعض هذا نتفاهموا احنا كرئيس بلدية، نتفاهموا كمجلس، نتفاهموا وكإدارة نتفاهموا، هاد الناس نسمعوا لهم وتقام الحجة على أننا نكون في المستوى المطلوب. لذلك بلدية تسكر بيبانها على الزوج تاع الليل، جاب لي ربي هذه البلدية صراحة وكل المواطنين شاهدين عليها، سكر أبوابها على الزوج تاع الليل وعمالها يعملوا فيها وإدارتها تعمل فيها، هذا ماهمش جايين باش يرموا بالتنمية الشارع. رئيس بلدية منتخب من طرف الشعب والشعب عطاه الثقة فيه، يلقى وين يمد لولاده وين يمد لشعبه ويحرموا، هذا هراء وهذا كذب، احنا ما نقبلوش صراحة. وبالتالي اي مخصص يجي من طرف الدولة احنا نسعى باش نزيدوا، والإدارة وخاصة السيد والي ولاية غرداية لقينا منه دائما الاستجابة في طلباتنا. نتمناو ان شاء الله انه نبدو خلال بعد الثلاثة ان شاء الله، بعد يوم الثلاثاء نبدو، وكي نبدو الناس اللي راها تنتقد تهز المعول معانا وتخش معانا على الأقل في عملية النظافة، لأنه اليوم عملية النظافة اللي راها تمشي، اللي زار المنيعة يتأكد بأنها نظيفة رغم ما يشوبها من بعض العمليات اللي إن شاء الله راح نقضوا عليها. وفي هذا المنبر أنا نشكر جميع المواطنين والمواطنات على التفهم تاعهم، خاصة المواطنين اللي كانوا متفاهمين أنه المنيعة لازم لها أنها تنطلق، وهذه ونتفهم كذلك الشباب والمطالب نتاعهم، لأنه فيه نقص صراحة فادح على مستوى الرياضة وعلى مستوى كذلك هذه الإعانات، وأنه السكنات لازم توزع في أقرب وقت. فهمت؟ الدولة خصت الأموال تاعها والله نوزع له السكنة تاعه ويتسنى تريسيتي تجيه، نعطيه مفتاحه على الأقل يطمن. ولذلك إن شاء الله احنا اليوم في خلال اللقاءات اللي راح نديروها المستقبلية رايح مع المجتمع المدني، كي نقول المجتمع المدني جمعية الحي، وكي نقول جمعية الحي موش يقلقوا على أرواحهم في دار ويجيبوا لي 11 ويقول احنا جمعية الحي. جمعية الحي تكون يعرفها الخاص والعام في الحي هذاك، وتكون تجلس مع المجلس الشعبي البلدي وتناقش امورها وتقوم بواجبها وتطالب بحقوقها، واحنا عندنا كلنا الصدر رحب. جزاكم الله خير وشكرا جزيلا.